أرتل فيك يا مختار يا نسل مكرم مختار بالمزمار والقيصار يمدح فيك داود البار هو ذا عبدك يترجاك لا تنسيني بصلاتك هيا كل الناس يدعوك يترجع عظم شفاعتك يا أم مالك الملوك متطلع لشفاعتك يا من غيري قصدوك بلغت منى بكرامة لا تنسينا يا أم يسوع ولا تخليني من عشمك يا من صار اسمك مرفوع لا تنسي من يذكر اسمك عبدك آتاك بدموع طالب ترياق من فمك شافع عند يسوع ابنك تبريني وعود بسلامة يا من خصصت بالرحمة وحمل بالملك الديان تسائل كل الأمة وتفضلت عن كل إنسان وفي ممنوع نعمة مباركة أنت في النساء مباركة يا سمر بطنك يا مسجد بوقر تفضل يا رب وارحمنا يا محيي كل أرواح ونفوس وادم رئاسة بطركنا الأب العامل بالناموس السير في الصلوات عنا بنيوت وابقى بطا ودروس أعطيه يا رب زمن فاسح وهني بطول عمره بتمامه يا شعب المعمودية المؤمنين باسمك يا ديان من كل بلية واكسر عنهم فخ الشيطان وامنح عنهم كل خطية ليكونوا في أمان واطمئنان والحاضرين معنا والغيبين أوصلهم للمينا بسلام وأسأل يا زين الأبكار يا عمود كل المسيحية وأطلب منك ليل ونهار يا صاحبة الفضل علينا متخوف من حر النار وشفاعتي قوية اسأل ابنك ارحمنا وينعم لنا بسلامة